خواتاتي بناتي، امرأة بالبساطة، تدابير امرأة بسيطة. هكذا كيما درنا البارح، درنا صباح يويو، في الليل درنا غراتين. اليوم واش نديرو؟ نديرو les abats، les abats تاع الدجاج، حاجة بسيطة تاع الناس الزواليه. واش نقولوا؟ شوفوا شرينا شوية les abats حق 20,000، درنا لها شوفوا شوية طوماطيش، شوية معدنوس، حبيبه سنينه الثوم، شوية راس الحانوت وكركم وملح، وخليناها تتقلى هكا. هذيك الطوماطيش ما نزيدو لها ni ما ni زوج، ما نزيدو لها ni ما ni زوج. شوفوا الطوماطيش هذيك حبه هي تطلق الماء تاعها. نقول لكم علاه، باه تجينا ان فيها شوية صوص، ما تجيناش هكذاك ناشفة، تجينا بنينه وهايله. ونخليوها هكا ومن بعد نتلاقى. شوفوا خواتاتي، شوفوا كيف طابت لنا، شوفوا الله يبارك، شوفوا les abats. وهذه انا غير شوية حطيتها في طبسيه، هاي جاتنا الله يبارك زاكية وتفرح العائلة. شوفوا غير ب20,000، شوفوا وجد لنا طبق، ماشي لازم كبده تاع الدجاج والخروف، وزدنا معاها الدراري. شوفوا شوية عدس، ها عدس ومعاها شوية تاع الكبده، ها شي لازم كبده تاع البقري ولا تاع درنا عشيوه خفيفة وظريفه. شوف ها les abats وجاتنا زاكية. شوف بهذاك 20,000 شوفوا واش درنا. وهذه اللي سقيتها في الطبسي ماهيش كاملة خواتاتي، نتفاهموا شي كامل. شوفوا درنا غير شوية منها في طبسي، الاخرى مازال في المقله، وزدت معاها رافقتها بشوربه عدس. ها ماشي لازم علينا كما قلنا، لازم علينا الكبده تاع الدجاج تاع اللحم تاع البقري وتاع الغني. ها les abats تاع الدجاج 20,000 برك. شوف الله يبارك واش درنا تاع الناس الزواليه كما قلنا. والسلام عليكم، في الملتقى ان شاء الله. ديروا subscribe، ديروا فعلوا للجرس، يعطيكم الصحة.